السلام عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك، صحة عيدكم. deuxième jour، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. خاوتي نوريكم كيفاش تفيرويو une des caméras. قال انت عندك زوج كاميرات في الحانوت، لا ثلاثة ولا أربعة ما يهمش، المهم عندك بزاف كاميرات ولا وحدة ولا. قال انت عندك l'écran يبان وكاين une des caméras زعما هذه داير فيها arrière-boutique، ندوروها لهنا نقولوا كيما كان رانا دايرين فيها l'arrière-boutique. هذه l'arrière-boutique ماذا بيا واحد ما يشوفها، نشوفها غير انا في التليفون ولا كي نحب نروبوبيني ولا تخرج لي. المهم في l'écran هنا ما تبانش، surtout اللي عندهم DVR تاع 4 يقول لك انا كي حبيت نافيشي 3 وهذيك ما نافيشيهاش، نافيشي غير الزوج هادو. تما لهنا ما كاش مفر، يا دير وحده يا ديرهم كاع والاخرى تقدر تبان. كيفاش تفيروي هذه؟ سهلة مهله. نروحو لل menu principal، bien sûr ندير الكود ونعاودو لك. راني درت الكود، تدخل ال menu principal، تروح système، تجي لهنا paramètres de l'écran lors de déconnexion. قال انا ما طافيشيليش caméra deux، هذا ما كان، ولا ال trois ولا ال quatre ولا اللي عنده بزاف يحب ينحي بزاف. هي généralement اللي عندهم 4 كاميرات يقول لك انا حاب نخبي مانيش حاب يبانوا لي كاع، يجي ال client يطلع يشوف كاين في l'arrière-boutique ولا. انا نحيت ال deux، ندير OK، ندير appliquer، نخرج هكذا مازالها تبان. باش تنحيها تما باش ما توليش تبان، تروح لهنا menu principal، تجي لهنا دير se déconnecter. كاينه هي دير se déconnecter، هي تسنى 5 دقائق ديكونيكتا. voilà هي راحت ما ولاش تبان، ولات فيها cadenas ويعطيك الا كاين mouvement. تما انت هكذاك داير les 3 كاميرا تاعك ولا اللي حبيت، و même temps هادي راهي تسجل بصح ما تبانش، هادي تسجل بصح ما تبانش. دوك هكذا ندير دورتها لعندي، نتوما ماكمش تشوفوا، بصح دوك ندخلو l'enregistrement تبان. باش تحب تبينها دير ال mot de passe. دوك ندير ال mot de passe نعاود راح ندير ال mot de passe، وغير ندير ال mot de passe تخرج. وط هاي خرجت هكذا، خرجت. même لو كان ندير recherche نلقاها بلي سجلت ما كوباتش. هنا كنسجل، ندير العفسة تاع ال mouvement اللي قلت لكم عليها. هذا هذيك كي برونشيتها كي زغتها طب طب شتو تصوتي وحده. هاي هنا دورتها، نتوما ما شفتونيش كي دورتها في ال live، بصح في l'enregistrement دورت صورت. هذا ما كان. تحبوا تفيرويوها menu principal، يجيو هاد la flèche وديرو se déconnecter، تديكونيكتا وتقعد طافيشيلكم هنايا cadenas. هذا ما كان. هيا سلام.